نعطيكم شوية اسعار تاع الاسبوع، كيما باذنجان راهو 10000، طوماطيش 5000، لوبيا ماشطو 16000، زروديه اللفت مش عارف هذوما 7000. شغل السلعة راهي ناقصه، c'est pour ça لي الاسعار شغل الاسعار مرتفعة، و même اليد العاملة ما كاش، دوكا ما كاش اللي يخدم الفلاح. السيد نعرفو انا فلاح قال لي طوماطيش راني ندي مرتي ولادي باش يقلعوه. شغل c'est pour ça لي راهي السلعة غالية هكا. ترجع الاسباب للمواطنين ماشي شغل هما اللي راهم ما كاش اليد العاملة دوكا. واش حبيتيني نقول لك؟ شغل ما كاش اللي يخدم دوكا، الغاشي راه يشري normal، même الغلاء ولا رخيصة الغاشي يشري، parce que كان اللي لازم يدير لا. هذه هي واش حبيتيني نقول لك. طوماطيش كيما هذه اليوم خلصناها 38، شحال حبيتيني نبيعها؟ 5000، فيها transport، فيها خدام، فيها صوالح، تسمى لازم ندير اسمو ديالها هكا. عندها كاين امور اللي عندهم دخل في العيد كيما اللفت، القرعة، طوماطيش، هذو ما يزيدوا، شلاضه هذو ما يزيدوا، parce que الناس تكونسوميهم بزاف في العيد. شغل كي تكون عفسه قليله والطلب عليها بزاف تزيد تطلع. العسل دوكا في الصيف هي مليح على كل حال، بارك الله فيك، وحسب الكمية اللي تكون في السوق. الا كانت الكمية تكون بزاف تكون السومه مليحة، ولا كانت الكمية قليله تكون السومه. bien sûr حنا تزيد في المواسم يزيدوا يكثروا les clients، الطلب يطلع شوية. بارك الله فيك، ماشي حنا نزيدوا في ال gros اللي يزيدوا.